ما فيش كهرباء، ما فيش مي، الاسعار غالي، البحر عندنا والصيد غالي. خليتوا العالم كامل يضحك علينا، خليتوا العالم كامل يضحك علينا. اثبتنا ان احنا شعب مدعوس، اثبتنا ان احنا شعب بلا قيمة. داخل لبنان، لبنان بنات غيروا مجرى التاريخ. داخل لبنان بنات قيموا ثورة. لبنان بنات خلوا العالم كامل يتكلم عليهم. نحن رجال يا شعب، نحن رجال مش رجال ردوا عليا. يا شعب نحن رجال مش رجال ردوا عليا. يا شعب نحن رجال مش رجال ردوا عليا بكل صوت. ارفعوا صوتكم فوق، احنا رجال مش رجال. يا شعب تخلي العالم يضحك علينا. يا شعب ياكلوا حقنا نحن نتفرج عليهم. يا شعب خرج حاجة من راسك انه كمل الديزل كذابين. هذه هذا ما تدخلش العقل، ايش كمل الديزل؟ هذول محاربة علينا، ضغطوا علينا من كل مكان. يا جماعة خلينا اسألكم بالله، اسألكم باللي خلق آدم ونوح عليه السلام، فكروا بالجاهل والجهال داخل بيوتهم 8 ساعات بلا كهرباء. فكروا بكبار السن، فكروا بحريم كبار السن، بالحريم كبار السن داخل كهرباء تفرقوا. فكروا بالامراض داخل البيوت 8 ساعات، 8 ساعات داخل كهرباء بلا كهرباء داخل البيوت بالحماء، ما فيش معاهم ناس قيمة بطارية. يا شعب نحن كل ما نقص راحة بيننا البين، الجماعة يلهطوا الميناء، الجماعة يلهطوا النفط، الجماعة يفكروا البعد 20 سنة كيف ياكلوا ويسرقوا. يا شعب صحي، صحي تكلم على حقك، صحي تكلم على حقك. ايش عاد باقي؟ ايش عاد باقي؟ الموت رحمة، السجن رحمة ولد الدل، السجن رحمة ولد الدل، الموت رحمة، الموت رحمة. بعدين نحن الشعب، نحن الشعب مؤمنين، نحن أمة مؤمنين. إذا كان الموت، الموت مؤكد، ليش نخاف؟ ليش نفكر؟ طالب بحقك، تكلم على حقك. يقولوا على الشعب مدعوس، يقولوا الشعب علينا شعب اهبل. لا متى بنقص كذا؟ لا متى بيقولوا علينا الشعب نحن بنات؟ بيضحكوا علينا العالم كله. يا اخوان اتقوا الله يا جماعة، تكلموا على حقكم، اتقوا الله بانفسكم.